Salam les filles, j'espère que راكم كامل bien après على خير. اليوم un nouveau sujet, un nouveau topic اليوم راح نحكيو على النصائح باش نتجنبوا ما يكون عندنا ce qu'on appelle الرائحة غير المرغوبة فيها ولا الرائحة vraiment pas bien تاع l'appareil génital ولا الرائحة الكريهة تاع المهبل. سو الا كنتي لا بروميير فوا تكتشفي القناه تاعي نقول لك دخلي انا جو بارل بوكو بلوس على جمال المراه كسوا في لو كوتي جينيكولوجيك ولا في لو كوتي بوتي، نحكي على البشره، نحكي على الجسم، نحكي على الشعر كيفاش يقعد دائما شباب ونخليوه شباب ودو طون سون طون نبدل لكم بعض الوصفات. سو لو سوجي تاع اليوم رايح يهم العزبات المخطوبات انسي كالمتزوجات et les mamans elles viennent d'accoucher. Donc نقول لكم ارواحوا كامل نتلموا ونحكيو على هذا le sujet. Alors le premier conseil اللي نمديه لكم هو de bien choisir les culottes تاعكم. Et là les culottes يكونوا en coton، يكونوا de la bonne matière، يعني تقراو وتصيبوا فيهم في l'étiquette 100% coton. ou même il achète 100% coton زيدوا مسوهم بالبيوهم شوفوا bien il a c'est vraiment du coton. لو كوتون راح يخلي لا بوتي فريمون ناعمه وما تكونش فريمون حساسه. سي دي كا تري رار وين نصيبو لي بيرسون اللي سون اليرجيك للقطن او تانيك يا با ميو هكذا اوني ترانكيل ما يكونوش عندنا دي الرجي من لو تيسو تاع لي سو فيتمون. لو دوزيام كونسيل اللي نمديه لكم هو سي دو شونجي لا كولوت تاعكم كل 12 ساعه، يعني نلبسها صباح ندخل ندير بان تواليت نبدلها غدا من داك الصباح نعاود نلبس وحده اخرى. جامي تقعدوا بان كولوت بلوس كون جورني، جامي جو فو ديكونساي. علاش؟ باسكو حنا لي فام عندنا الافرازات المهبليه وعندنا اوسي ça change d'une femme à une autre. donc باش ما تكونش كاينه هذوك الافرازات اما حين يديروا لنا هذيك الريحه اي افاتر فريمون فورت. وعلى بالكم الافرازات كيفاش جايين هذوك لي بيرت كيفاش جايين سون غلويونت وكامل. دونك اون غارد لي لا كولوت تاعنا بوندون 12 ساعه، يعني نلبسها الصباح ونبدلها العشيه. autre chose aussi الا كنت رايحه نسافر ولا ما حاش ندخل لا جورني كاع وانا في الخدمه ندير دي بروتيج كولوت راهم كاينين كاع الاشكال وكاع الانواع. دونك جو شوازي اون بون مارك ونبدل ا شاك فوا لو بروتيج دو كولوت. لو troisième conseil اللي نمديه لكم هو de ne pas trop acheter les culottes synthétiques. ما تقعدوش بهم toute la journée. Les culottes synthétiques elles sont faites uniquement. Oui ma puce, d'accord, on est en train de parler, on est en train d'expliquer aux filles, d'accord, ok. donc قلت لكم les culottes synthétiques hop ma puce نلبسوهم uniquement في هذاك لو مومون. دونك ديجا سانتيتيك ديجا لا ماتيير باينه كي تشروهم. دونك قلت لكم كي تشروهم لودور تاعهم على سبيسيفيك وباينه. وي ما بوس وي باينه. دونك سا سون لو سانتيتيك سا سون لو نيلون. دونك الا شريتوهم باسكو شابين فيهم لا دونتيل مشبكين سكو فو فولي لي موديل باينين وكاينه لا ريسانهم. وي وي ما بوس. دونك لبسوا اوكي. دونك لبسوهم غير هذاك لو مومون ومن بعد تنحيوهم ما تقعدوش بهم toute la journée. Un autre conseil اللي نمديه لكم aussi هو toujours تديو معاكم plus de culottes en coton que de culottes synthétiques. وتانيت pendant la période تاع les règles essayez d'utiliser ou تلبسوا les culottes اللي يكونوا en coton، يكونوا de couleur sombre هكذا باش ميم الى طاشا ولا كانت فيهم كاش حاجه سي تري فاسيل دو لي نيتوايي. باغ كونطخ تو سكي كلير البلون الغري والبيج نيفيتيوهم كامل بوندون لا بريود دي ريغل. ديجا لودور لو كان يتقاسوا تكون كاينه اون موفيز اودور وتحسوا باللي كاين سا سون لو الدم كوا. دونك اوتيليزي دي كولور سومبر في لي سوفيتمون تاعكم بوندون العاده الشهريه. ان اوتر كونساي نمدلكم هما كي تروحوا ديروا لا تواليت تاعكم تنشفوا. soit vous utilisez un papier toilette, un papier en coton, serviette spéciale la région intime ولا تخصوا سربيته ولا منشفه لهذيك المنطقه الحساسه. دونك تكون سربيتات تاعكم نتوما ماشي تاع كاع الغاشي. داكور entre parenthèses
ما تقعدش لا زون انتيم تاعنا humide parce que هذيك l'humidité رايحه تخلف ce qu'on appelle bactéria ça peut être aussi des champignons ça peut être des virus تولي الحاله معفنه الحاله ريح حاجه مشمخه فوق حاجه مشمخه donc voilà. Donc, essayez d'utiliser beaucoup plus quelque chose en coton. حاجة اللي ما حاش تيريتي لا بو تاعكم كي تنشفوا vous tamponnez. ما تنشفوش au point où تمسحوا et tout vous allez hériter. Donc تنشفوا juste en tamponnant. هكذا نونا. حاجة واحدة أخرى les filles utilisez des gels intimes وشنو avec précaution. كيما par exemple le gel تاع Saforel il est très puissant. توتيليزيوه ماكسيموم 2 مرات في السمانة ولا مرة كل 3 أيام. Sinon, Anna, je vous conseille d'utiliser technique مرة حتى 2 voire 3 fois par semaine le sérum salé ولا الماء فيه شوية ملح surtout إلا كنتو حديروا un examen gynécologique ولا حديروا تطيار الماء ce qu'on appelle un ECBU ولا une collecte urinaire de 24 heures utilisez الماء والملح parfois تقدروا ديروا même قرصة تاع لا بيكربونات وراح يعقم لكم هذيك المنطقة الحساسة. Et puis de temps en temps c'est bon parce que الملح يخلي لابو تاعنا ناعمه يخلي لابو تاعنا مشدوده وشنو ما نكتروش باش لابو تاعنا ما تكونش bien sûr irritée. و une autre نصيحه نمدها لكم سي انا درتها personnellement surtout pour les femmes اللي غير كيما ولدوا les femmes qui viennent d'accoucher ديروا الزعتر comme si que vous allez utiliser رايحين تشربوا une tisane ديروا زعتر de grande quantité خليو quelques bouteilles في الفريجيدير وخليو quelques bouteilles عمرهم سعيده تاعما برا سوا يعني en dehors du frigo سوا تغسلوا من داك اللي راهم باردين من داك اللي راهم température ambiante سوا ديروا دي بان ce qu'on appelle des bains de siège تعمروا باسينه بهذاك الزعتر تدفيوه شويه وتقعدوا à l'intérieur. Franchement النساء اللي عندهم ليبيزيو اللي داروا ليبيزيو ولا داروا déchirure pendant l'accouchement رايح يسولاجيهم يعقم لهم هذوك لي بوين دو سوتور الخياطه تاع زياده وما يخليوش هذيك لا ريجيون تاع المهبل تتعفن. دونك سيو الزعتر ورجعوا لي الخبر. حاجه واحده اخرى البنات نقول لكم كي تكونوا فريمون مجينين سورتو ديروا سكون ابل لو سيروم سالي سورتو لي بروميير جور تاع لو مارياج المراه يولي عندها ان ديزيكيليبر هرمونال تولي نفسيتها ماهيش مليحه ماهيش مرتاحه ما راهيش بيان لي باليز دونك يتخلطوا عليها كامل العوامل اي تو سي بيان دوتيليزي لو سيروم سالي والزعتر مي سي با بيان دوتيليزي كل يوم كيما لي جيل انتيم و لي سافون انتيم سي با بيان دوتيليزيوهم tous les jours donc une fois في 3 ايام و franchement ça va vous faire le plus grand bien. كي تكونوا تانيك اريتي ولا كي تدخلوا للدار لبسوا حاجه امبل ما تلبسوش دائما حاجه مزيره كي تكونوا بلا راجل تاعكم كيف لبسوا حاجه تشد لكم وتغطي لكم جنابكم هكذا ما يكونوش عندكم هذوك لي فيت. الا كانوا عندكم اوسي دي فيت اورينير يعني ما تشدوش البول عندكم حرقه البول يفو كونسلتي باسكو علاش الا كانت كاينه اون موفيز اودور او رايح يعني تولي عندكم اعراض بلو بير ورايحه تكومبليكا الحاله. دونك نحس روحي مانيش مليحه كيما مولفات دائما نقول لكم روحوا كونسلتي ولا ميدسان جينيراليست تاعكم ولا لا جينيكولوج تاعكم ولا سقسيو عندكم كاع لي مويان باش ما تخليوش الحاله تكبر وتتعفن. حاجه اخرى لي في البنات اللي يديروا ديزانفيكسيون اورينير يعني حرقه البول تجيهم دائما وما على بالهمش وعلاه il faut consulter لازمكم تشربوا الدواء تاعكم convenablement بطبع والشان ديروا دي ECBU de contrôle. تحبوا نهضروا على ECBU قولوا لي نحكيوا عليه. Dans ce cas-là, قلت لكم il faut faire attention parce que تقدر تكون كاينه une infection urinaire elle va engendrer l'infection vaginale. L'infection vaginale على بالكم باللي تولي الحالة تريح. إلا كانت عندكم une infection داخل الرحم ديالكم automatiquement soit c'est des bactéries soit c'est des champignons soit c'est un virus تولي عندكم بعض الإفرازات اللي ما رايحين يريحوا. وحاجة واحدة أخرى كي تكون لا فلور تاعنا déséquilibré ce qu'on appelle la flore de Doderlein automatiquement تكون كاينه رائحه ماشي مليحه باسكو كاين ان جيرم اللي ولا واعر على الاخرين. دونك automatiquement il faut consulter وغير on consulte نرجعوا لوردر بلاصتو automatiquement الرائحه الكريهه elle va disparaître. قريب ما نسيت ما نقول لكم حاجه très importante هي éviter les parfums les gels douche صابون الريحه les parfums تاع la zone intime je sais pas quoi هادو كاع évitيوهم باسكو vous allez déséquilibrer la flore تاعكم فوق الحوايج معليش بصح ماشي فوق الحوايج لا بلاص لو كوتي اللي رايحين تلبسوه دونك لو كوتي انفيرس داكور.
فوالا بالو سيتي بعض النصائح بوغ ايفيتي الرائحه الكريهه تاع المهبل. نقول لكم اذا عجبتكم لا فيديو نيزيتي با ديروا لي هذاك لو بوتي لايك اللي نحبوا نموت عليه، هذاك لو بوس اللي جاي فيغ لو هو، هذاك الصباع اللي جاي فيغ لو هو. ديروا لي توجور ان بوتي بوس، خلوا لي لي كيسيون تاعكم في لي كومونتير، ونقول لكم بلي ما قلت لكمش كلش، سيتي لي غراند لين بوغ ايفيتي الرائحه الكريهه. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، تهلا في روحكم لي في تري بيانتو باذن الله.